اي مغربي اللي يتفرج في الماتش واخا ما تفرجش من يعرف لا بليسيور ديال اشرف. اي واحد كيعرف لامبورطونس اللي عنده اما في التيران اما برا ديال التيران. سي نوت كابيتان، سي لو جوور. بحال اللي كنقول قبل ما ندير اي ليست، الاول اللي كنديرو هو اشرف. و فوالا سي ان بليسيور مالوروز في واحد التوقيت اللي صعيب قبل لا كان. بالحق كنامن ديما ملي ولا كاين واحد اللاعب اللي يقدر يرجع بلو فيت كو لي زوتر واللي يقدر يدير اي حاجه باش يكون في هاد لا كوب دافريك هو اشرف حكيمي. غنكونوا معاه. اون ان ستاف ميديكال كي ان دي ميور او موند. عندهم في باريس سان جيرمان توما ان سيلول ميديكال qui est extraordinaire. Donc voilà, on est ensemble. بحال اللي قلنا on a une bonne relation مع الباريس سان جيرمان. كنتبعوا الدوسيي ديال اشرف. نوت ميدسان سافر البارح. On va faire le meilleur protocole qui peut être mis en place باش اشرف يرجعنا في هاد لا كوب دافريك ويرجعنا à 100%. هادشي اللي كنامنوا. maintenant اللي يقدر يقول لك اليوم غيلعب الماتش الاول ولا ما غاديش يكون ولا غيكون. Voilà, moi dans ma communication ديما على اللاعب. Aujourd'hui, on fera tout pour qu'il soit au premier match à 100% contre les Comores. Ou là, Makench, en tout cas, il sera avec nous quoi qu'il arrive. Voilà, c'est le joueur le plus important pour moi, que ce soit dans le vestiaire ou sur le terrain. Et اللي كنبغيو هو أشرف يكون معنا et on va tout faire باش يكون معنا إن شاء الله.